بسم الله. خويا ياسين، النعجه تاعك يا ياسين تحمل هذا العلوش هذا. هذا راه صغير ثاني، موش ما يخرجلكش الفحل d'origine. النعجه تاعك يا ياسين ما تحملش هذا. جيب نعجة كاش ما نعجة عندك، نعجة خارجه طول. ها هو الكبش علوش يا ياسين، النعجه تاعك ما تحملوش طول. ها هو راه يمشي ياسين. ها هاني نبعد عليها انا، بتقول المتر هاني نبعد عليها طول. ها ما تحملش النعجه تاعك هذا العلوش. ها ليك ياسين. ها ها هذه يركب على النعجه تاعك تطيح الارض، طيح ما تقدرش تنوض، ما تنوضش طول. وكاين ما اكثر منه. ها هاتوا شو جعلكم خرج انا هنا. هاي الوقفة تاعو. ها نجيب لك المتر، نجيب انا مانيش باغي نجيب لك المتر. ها انا متر 65، انا ما نقولكش، بس انا بعد كيف المتر. ها ما تحملش ياسين النعجه تاعك هذا، ما تحملش. ها تحملوش، لازم ها تحملش طول، لازمك شتله، لازمك النعجه الخارجة. بسم الله. خويا ياسين، النعجه تاعك يا ياسين تحمل هذا العلوش هذا. هذا راه صغير ثاني، موش ما يخرجلكش الفحل d'origine. النعجه تاعك يا ياسين ما تحملش هذا. جيب نعجة كاش ما نعجة عندك، نعجة خارجه طول. ها هو الكبش علوش يا ياسين، النعجه تاعك ما تحملوش طول. ها هو راه يمشي ياسين. ها هاني نبعد عليها انا، بتقول المتر هاني نبعد عليها طول. ها ما تحملش النعجه تاعك هذا العلوش. ها ليك ياسين. ها ها هذه يركب على النعجه تاعك تطيح الارض، طيح ما تقدرش تنوض، ما تنوضش طول. وكاين ما اكثر منه. هاتوا شو جعلكم خرج انا هنا. هاي الوقفة تاعو. ها نجيب لك المتر، نجيب انا مانيش باغي نجيب لك المتر. ها انا متر 65، انا ما نقولكش، بس انا بعد كيف المتر. ها ما تحملش ياسين النعجه تاعك هذا، ما تحملش. ها تحملوش، لازم ها تحملش طول، لازمك شتله، لازمك النعجه الخارجة.